الغزالات ديالي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم نهار جديد، فيديو جديد على القناه. غادي نديكم معايا نديرو شوبينغ شويه باش نغيروا الفيديوهات ديالنا. اول حاجه غادي نوريكم المشتريات، عاده باش غادي نوريكم فين شريتهم. غادي تتبعوا معايا الفيديو للاخر، فرجه ممتعه. غادي نوريكم لي زارتيكل اللي شريت والهديه اللي كنت وعدتكم باني نشريها لماما. غادي نوريكم اشنو خديت لماما كادو واشنو خديت في واحد جوج لي ماغازان لي زوينين. نتمنىكم تكملوا الفيديو للاخر. اول ارتيكل شريته في واحد الماغازان اللي غنهضر عليها. صراحه عجبوني لي بري ديالها. واحد الماغازان يلاه درت لوفيرتور في اكادير وعجبتني بزاف بارابور الاثمنه ديالها، زوينين بزاف. اللي عندهم الدراري صغار البنيتات والوليدات يزوروا هاد البلاصه، راها زوينه بزاف. ما كنديرش اشهار، انا شريت بفلوسي وانما بغيت نبارطاجي معكم الهميزات كيف العاده. بالنسبه اول حاجه خديت هاد القبيه الامير، واحد القبيه اللي سخونه بالقب ديالها اللي داير على هاد الشكل بسنيسله. وغادي نقول لكم الثمن باش تعرفوا البلاصه وغادي تشوفوا البرومو كي كانت. بالنسبه للثمن كانت 144 درهم، والثمن ديالها دابا ولا 59 60. بغيت نقول الكاميرا مقلوبه ما غاديش يبان لكم الثمن. يعني خديتها كانت ب 144 وخديتها ب 69 درهم. واحد لي سول دايرينهم غزالين. نفس القبيه خديت ليه، كيكونوا هاد القبيات يعني مريحين للدراري، كتلبسيهم مع الجينز ولا هذا كيجيوهم مريحين. القبيات اللي سخانين ويدفيوهم. يعني ثمن انا بالنسبه ليا زوين، وقبيه كتستحق هذاك الثمن وكثر. وبالنسبه للهمزه الكبيره اللي خديت غادي نوريها لكم حتى هي. عجبتني بزاف. كيف كتشوفوا معايا هذه البيسه خديتها ليه بونطالون بحال هذا السميطه ديالو ديال الجلد كيف كتشوفوا، مع لا شوميز ديالها في البلو سيال. لا كاليتي ديال الثوب غزال، وعاد الفيست ديالهم الفيست اللي غزاله. شوفوا معايا هاد الفيست اللي زوينه في هاد لي بوطون هنا. هاد البيسه 4 بياس، راه فيها حتى الكاشكول ديالها، فيها 4 البياسات. البري نورمال ديالها كانت ب 411 وشريتها بواحد الهمزه اللي تستحق. شريتها 129 درهم ل 2600 ما تقدريش تشري بها حتى الشميز بوحدها. دايرين دي سولد غزال. كيف قلت لكم هاد الماغازان راه دايره دي سولد غزالين. كنشكرها لكم باش تمشيو تاخذوا تستافدوا من هاد الهميزات اللي كاينين. اثمنه جد مناسبه. ثاني حاجه بغيت نقول لكم انكم تقدروا ديروا معاهم واحد لاكارت، بحال كديروا معاهم ابونمون ديال عام. فقط ديك لاكارت ب 50 درهم وكتنقص، كينقصوا لك كاع لي بري كتنقص منهم. يعني بالنسبه لهاد التريكويات هادو واخا دايرين لهم هما 69 درهم، لاكارت انا خديتهم غير ب 50 درهم. 50 درهم. هاد القبيات غزالين كيستحقوا 50 درهم وكثر. هادو هما اللي خديت من هذيك الماغازان اللي غادي نشارك معكم اشنو تقديت منها. واحد الماغازان اللي كوريا فيها بزاف الحويجات غزالين كيستحقوا انكم تمشيو تشوفوها. فيها بزاف، كيف غتشوفوا الفيديو كامل صورت لكم بزاف ديال لي زارتيكل كاينين فيها. اشنو خديت منها انا؟ صراحه خديت منها هاد الماسك ديال الشعر. شكروا لي هذاك الفوندوز اللي كاين تما، قال لي كان الناس عليه الطلب وجربوه، كان غزال. قال لي كيرجع الشعر ليس. انا صراحه باقي ما جربتوش، غادي نجربو وغادي نقول لكم النتيجه ديالو واش غزال ولا ما غزالش. ولكن شكروا لي بزاف بحكم انه الناس خداوه وعاودوا رجعوا لي.
وثاني شيء اللي خديت هما هاد لي ماسك. هاد لي ماسك هادو غادي نشارك معكم الطريقه ديالهم كيفاش كتوجديهم. كيكونوا على الشكل بحال هكا، بحال الفنيده ديال الراس تقريبا، وكديريها في الماء. غتشوفوا معايا الطريقه ديالها. شفتوا كي دايره؟ كاينين في لو نوار وكاينين في لو بلون. انا خديت هادو اللي في النوار. كتاخدي واحد شويه ديال الماء، واحد البول فيها الماء، وكديريها وكتخليها حتى تتنفخ، شفتي تضاعف ليها الحجم ديالها. كيف كتشوفوا معايا ها هو ضعف ليها الحجم ديالها. وغادي نحلها. يقدر انك ديروا الماء ديال الخيار او الماء ديال القزبور او شي منسم ديال الماء البطاطا ولا شي حاجه باش يشرب لكم في الوجه ديالكم، ولا كديروهم غير في الماء بحال هكا كيولي الحجم ديالهم، وكديروا على الوجه بحال هكا، وكتخليه واحد 25 دقيقه على الوجه حتى كيرتاح لكم الوجه. انا ما غاديش نديرو دابا، غير وريتكم الطريقه كيفاش داير. والثمن ديالو حتى هو نسيت ما هضرت لكم على الثمن ديالو 25 درهم. هذيك الماغازان تقريبا فيها كاع لي زارتيكل ما بين 25 درهم 30 درهم 15 درهم 50 درهم. هادو هما الاثمنه ديالها. ماغازان اللي فيها بزاف الحوايج زوينين. كيف غادي تشوفوا معايا في الفيديو راه غادي تشوفوا بزاف الحوايج. هاد لي ماغازان بجوج راه كاينين في السلام تقريبا في هذاك الشارع ديال جيت سكن بحال غدا المروه. راه غادي نوريكم العنوان بالضبط في الفيديو. وبالنسبه للكادو ديال ماما اللي كنت قلت لكم دابا نبارطاجيه معكم، واخا داز عيد الميلاد داك الشهر ولكن يلا كتاب باش ناخذ ليها الكادو. خديت ليها جلابه، هي بغات جلابه. صراحه كنت بغيت ناخذ لها تليفون ولكن قالت لك بغات جلابه، خديت ليها جلابه. حتى لشي كادو اخر كيف كتشوفوا معايا هكا مخدومه بالطرز هنايا والحجيرات. اكيد ما غاديش تبان لكم هنايا مزيان حتى لشي نهار، ومني تلبسها غادي نصورها معكم فيها هاد لي ديطاي هنايا. حتى لا كولور زوينه بزاف. هادو لي مونش ديالها. اكيد ما غاديش تبان الجلابه هنايا، ولكن جلي بان لي غزاله وعجباتها وجاتها على الذوق ديالها. وخديت ليها فولاره معاها لي اسورتي مع الجلابه. هذه هي الهديه اللي خديت لماما في لانيفرسير ديالها. نتمنى تعجبكم. الا عجبتكم ردوا عليا في لي كومونتير، قولوا لي كي جاتكم الكادو اللي خديت لماما في لانيفرسير ديالها. وهذا ما كان. كملوا معايا الكمالات الفيديو، شوفوا لي ماغازان فين ولي زارتيكل اللي عندهم. وبالنسبه للرجال او الشباب اللي بغى ياخذ كيطماط، راه كاينين كيطماط غزالين عند الاخ ديالي اللي بغى شي حاجه يتواصل معاه. كيطماط زوينين تاع لاكوست و اديداس، حاجه زوينه. غادي نوريكم الموديلات بعجاله تاخذوا فكره، واللي محتاجه شي حاجه مرحبا تاخذها لراجلها ولا لولدها. كندير ليه الاشهار باش اللي محتاج شي حاجه وبغى يتعاون معاه حتى هو يتقدى عنده باش يحرك البروجي ديالو حتى هو. هادو هما الموديلات اللي كاينين. كاين هذا الموديل هذا مسدود بحال هكا، السروال. غادي نوريكم لي فوتو ديالهم ملبوسين. والاثمنه راه مناسبه، يعني اللي بغى راه غادي نخلي لكم النمره ديالو في صندوق الوصف، اتواصل معاه الا خاصه شي حاجه. نتعاونوا مع الشباب لما لا.
وايضا غادي نخلي لكم السيت ديالهم في الفيسبوك في صندوق الوصف. اللي بغى شي حاجه راه كاينين صنادل، كاينين كاسكيطات، كاينين كلشي. دخل ويشوف، راه غادي نخلي لكم لو لين ديال لو سيت ديالهم في صندوق الوصف. Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. بالنسبه للمغازان اللي تقديت فيها الحويجات الامير، كيف قلت لكم راه دايرين لوفيرتور ديالهم في اكادير. دايرين دي سولد غزالين. غادي تدخلوا معنا وتشوفوا الاثمنه. 129 درهم بحال هاد البيسه هادي اللي هي 3 بياس هكا ديال الوليدات، كيف كتشوفوا هكا تاع الكوير. هنا واخا كتشوفوا 199 راه ناقصين على داك لو بري اللي دايرين. الا كانت عندكم هذيك الاستفاده من لاكارت، هذيك لابونمون اللي كديروا معاهم، كيتنقصوا لك لي بري على هاد البري اللي في التيكيت. كاين فيها حويجات ديال الوليدات والحويجات ديال البنيتات الصغيورين، وحتى الحوايج ديال الرجال حتى هما كاينين. شوف هاد البيسه 3 بياس و 159. كاينين دي مونطو هكا ديال البنات. الاعمار راه تقريبا من لي بيبي حتى 12 عام جو بونس هكاك. 12 عام هذا هو لاطاي ديال الاطفال اللي عندهم. حاولت ندور لكم شويه ونصور لكم، ولكن اللي كيهمو الامر وبغى يتقدى لوليداتو يمشي بنفسه ويشوف لي سولد اللي كاينين. وبالنسبه لهاد الكوطي الاخر راه دايرينو ديال الرجال. حتى بالنسبه للحوايج ديال الرجال راه دايرين دي بروموسيون زوينه، بحال هاد الكوستيم جو بونس راه ب 500 درهم كومبلي غزال داك الثمن. حاولت ندور لكم دوره خفيفه وتشوفوا الحويجات اللي عندهم. انا تيحمقوني حويجات ديال الدراري الصغار، وخصوصا حويجات ديال البنات كنحماق عليهم. هادو الكيطمات ديال الوليدات. وغادي ندوز دابا باش نمشي للمغازان الاخرى. هذه هي المغازان اللي قلت لكم كوريا، حتى هي تحلات في نفس الشارع. فيها بزاف الحويجات زوينين بالنسبه للتجميل، بالنسبه للاواني. غادي ندوركم فيها وشوفوا لي زارتيكل اللي فيها. هذا هو الماسك اللي خديت تاع الحلزون. صراحه انا جربته اليوم فاش كندير لكم المونتاج. غزال غزال غزال، كيخلي لك الصغبه زوينه. والثمن ديالو تقريبا راه 40 درهم، ما غاليش. Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding.
وبالنسبه للمحل اللي كنت فيه دابا، هذا المحل اللي قلت لكم كوري، راه هو هذا الدخله ديالو باش تعرفوا المحل. بالنسبه للنعت راه قلت لكم في جيت سكن مروه، وغادي تمشيو اون فاس في هذا الشارع، راه كاينين المحلات بجوجهم في نفس البلاصه.